السلام عليكم الدراري البنات، مرحبا بكم وكنتمنى نهاركم يدوز بخير ان شاء الله. واليوم هاد الفيديو غادي نهضروا على ميتال تريد اللي هي لا بلاتفورم ديال التريدينغ اون جينيرال. كيما تشوفوا لهادشي هادو هما لي مارشي اللي كاينين. حنا مثلا هنايا في الشارت ديال NZ كاد. NZ كاد شنو تعني؟ هاد NZ كاد بعدا NZ كاد كتعني العملة ديال نيوزيلاند دولار مع الكنديان دولار. يعني إلا بغينا نشريو واحد العملة من NZ شحال خصنا نخلصو من الدولار كنديان؟ فهمتو؟ قاع لي مارشي مثلا الأورو USD. فاش تنهضرو على الأورو USD راه تنقولو الأورو كونتر الدولار، يعني ان أورو يفو بايي كومبيان اون دولار. داكوغ، نديرو شي اكزومبل اخر. مثلا GBP شاف GBP العملة ديال البريتيش باوند مع الفرون سويس، يعني شحال غادي نخلصو إلا بغينا نشريو واحد GBP باوند. بغينا نشريوه شحال خصنا نخلصو من الشاف الفرون سويس. داكوغ، نخدمو نيت في هاد ليكزومبل ديال GBP شاف. كنا هضرنا على دي سيبور و دي ريزيستونس، كيفاش غادي نرسموهم وكيفاش غادي نغوبيريوهم في لو شارت ديالنا. بالنسبه لهاد ليكزومبل دابا حنايا في التايم فريم ديال ساعه. داكوغ، هنايا عندكم اللعيبه ديال التايم فريم. كاينه ساعه، كاينه 30 مينوت، كاينه 15 مينوت، كاينه 5 مينوت، كاينه 1 مينوت، وكاين فوق من 4 السوايع الداي الويكلي والشهر. دونك الشهر كيما كتشوفو هنا واحد لا طوندونس بزاف. ديزولي باش نحيد هادشي. هادو دي سيبور كنت درتهم شحال هادي. هادو هما اللي كيتسماو سيبور ماجور، حيت كتحط دي سيبور دي ريزيستونس على تايم فريم كبير. نحيدو نا با بيزوان، وغنمشيو للساعة باش نحاولو ندراسيو دي سيبور اي دي ريزيستونس اللي غنقدرو نشوفوهم. بحال مثلا هنايا كاين واحد لو سيبور اللي هو كبير ديجا وصلو المارجي هنايا. كانت عاوتاني واحد لا كوريكسيون هنايا، عاوتاني رجع قاسو هنايا. دونك واحد لو سيبور اللي هو كبير. كاين واحد لو سيبور تاني هنايا اللي قبل كان اون ريزيستونس. خصكم تعرفوا واحد الحاجه الدراري والبنات، اون فوا لا ريزيستونس كتهرس كتكون واحد لا كاسور فيغ لو او، كيولي ان سيبور. لا ريزيستونس قبل كتولي ان سيبور كما كتشوفوا. هو ليكزومبل تاعنا عندنا واحد لو سيبور يسي هنايا. كما قلت لكم اون فوا كتكون لا كاسور ديال لا ريزيستونس كيولي ان سيبور. عندنا اوسي اون ريزيستونس ici. باش كتراسيو مزيان لا ريزيستونس ولا لو سيبور كتحاولوا ماكسيموم تليو بين لي بوين لي بلو او ولا بالنسبه لنا لي بلو با باش يكون داكشي مقاد مزيان. غنحاولوا نكبروا في التايم فريم شويه، نصغروا في التايم فريم شويه باش نقدروا ناناليزيو شويه. مثلا هنايا هنا في
شاخد ديال 30 مينوت، يعني chaque bougie représente une performance de 30 minutes. On est d'accord؟ يعني إلا جينا نهضرو مثلا على هاد لا بوجي بالضبط، هاد لا بوجي هادي كلها إلا ديتايناها بزاف ديال لي بوجي، مثلا اكزومبل ديال 5 مينوت ولا 1 مينوت، غادي يعطيونا بيرفورمانس اوسيان. واش فهمتو؟ حيت هادي كتمثل نص ساعة ديال لا بيرفورمانس. يعني إلا مثلا بلاتي نديرو هاد الحاجة كما كتشوفو هنا لو طون، يعني من هنا لنص ساعة عندنا لو بري طلع، كنكونستاتيو اون اوغمونطاسيون ديال لو بري. فهمتوني؟ هداكشي اللي شرحنا البارح ديال سيبور ريزيستانس، عندنا واحد لا ريزيستانس ايسي، واحد لو سيبور اللي كان ديجا ريزيستانس قبل، كنطراسيو لي هذا ديالنا. ابري كيبان لنا هنايا واحد لا شوت، واحد لا كاسور اللي هي كبيره. اون فوا كنكونستاتيو هاد لا كاسور، كنقدروا ندخلو ici par exemple، ندخلو بان تريد ديال سيل نبيعو، نقدروا هنا نبيعو لو مارشي وغادي نبينيفيسيو في هاد لا بيس كلها، ونجيو ونحطو لو تي بي ديالنا مثلا هنايا 1 و تي بي 2 par exemple و تي بي 3 و ستوب لوس. بالنسبه للستوب لوس راه تيكون الفوق من لا ريزيستانس، ماشي باش يكون شي مزيان شويه تيبان. نبدلو لي كولور ديال نديرو لو ستوب لوس يكون بالاحمر، لي تيك بروفيت غادي يكونو بلو كوم سا. باش نشوفو مزيان لا ماشي حاجه، لي ريزيست لو سيبور نخليوه بالبلو سي احسن. لو بوين دونطري لا واش انت لهنا طلع انت لهنا لا وات تلعب معايا هذا بلاتي. نديرو هذا في هاد اللون، قلنا سيبور يكون بلو سيال اوني بيان. وفي البوان دونطري نديرو مثلا اللون ديال الصفر. دونك بالنسبه لو سيل، يعني تريد ديال سيل ها كيفاش يكون، كتكون كيكونوا دابور 3 ديال لي تي بي كيما شفنا في لو بوي تريد، ونقدروا نديرو غير جوج ديال لي تي بي ولا غير واحد لو تي بي مكتفي بيه. هادشي تيبقى على حسب نتايا اللي بغيتي دير. و لو بوين دونطري ديالنا مثلا هنايا لو ستوب لوس كنحطوه الفوق،